هبنيتي فين غنمشي بك وباباك ما راضيش بك وبنيتي انا ماشي لخاطري هو اللي قلت لي بغيت في لوحه من الكبده وما جابهاش ليا يا بنيتي وسمحي ليا سمحي ليا يا مويتي وسمحي ليا لما غنعطيك وانا ما صاغياش بك بنيتي راك بويتي راك بنيتي راك بنيتي ها شريفيه والحاجه واش ما غديش عليا الغوله هذه عند امك بشويه لعسه صوفيا لورين غوله والده غوله تفو الله يخليها سلعه نرجع ما نلقاهاش هنا ولكن فين غنديرها بنتي راه كم ترجعي ومالي باش درت لك هذاك الشيء ديال الله اش بغيتيني ندير لك انايا ولا هي غوله اش غديري انا اللي غنعطيكم اتساع عادي سبح الله انا راجل كيدير وانا بنتي ما غاديش نسمع فيها سير دير اللي عجبك الله لبنيتي بنتي زارك كيدير يا ربي هاك سيدي سيني على هاد الوراق كي جاتك الخدمة معانا مزيان؟ مزيان ومرتاحة إيوا مرحبا بك شكرا شوف أشنو خلي لي هادشي تا نسالي على خاطري حيت راني باقا مبرمج مع شي وريقات آخرين صافي تنساليها من خاطري خليهم لي خليهم لي حدايا هنا قول لي بعد خدمتي مزيان وصلنا ربي مزيان دا زوين وحتى الناس اللي كيجيو هنا ضريفين مرحبا بك انا راه كلشي غادي يحترمك الحاجه اللي خصاتك سولي عليها ولو حتي كاع اجي عندي انا سولينو مرحبا بك صراحه انا مرتاحه بزاف هنا وفرحانه وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالك انا ان شاء الله غادي ندير كل ما في جهدي باش غادي تعجبك الخدمه ديالي حيت صراحه شحال وانا كنقلب شي 4 سنين دابا فما كنمشي غير كيشوفوا وجهي وكيشوفوا الحاله ديالي كيرفضوني كيبغاو شي خدمه هذه الحاجه الخايبه فينا حنا كنشوفوا المظاهر وكنحكموا على بنادم وانتي تبارك الله اليوم راه درتي الخدمه اللي ما كانتش كديرها الكاتبه اللي قبل منك كنعطيها سيمانه وما كديرهاش انتي تبارك الله تحسي زيتي ليا ديال الدواسه انا ما عنديش مشكل خدمت الليل ما عنديش مشكل صافي لاله ما عندك ما تخدمي تامن اليوم غتوصل للربعة العشيه غادي تخرج ودابا أربعة قلقصل هذا الشيء بكري ماشي مشكل شكرا اليوم توصل الربعة العشية هذا هو الوقيته ديالك الربعة العشية تخرجي الصباح مع التسعود إن شاء الله تدخل صافي صافي شكرا بزاف يلاه سير هذا الصباح إن شاء الله تلقيني حاطة الكبير ديالك مرحبا ياك كي دايرة بنيتي لاباس مبروك عليك يا بنيتي الخطبة الله يبارك فيك عقوبة لبنتك واخا حتى واحد ما يدافع هادشي قلتيها كاينش اللي يدافع كيقولوا ليها داك المثال راه اللي اللي يتزوجوك يردوك ما كيتك اللي ولدوك يا بقات معايا درك بقات معايا انا الصقعه وكي دايره انتي وكي دايره مع الصحه وكي دايره الخطيب حنا نعديو لاباس عليه كلشي مزيان الله يلا بخير هي غادي ان شاء الله ديري شي عراسيه فاعله تاركه ها طايح اكثر من النايب راه ما بقات عندي صحه ولا اني نشطح في عرسك بنت اختي تشطح في عرسك ايوا داكشي علاش جيت عندك اخالتي بغيتك تجي عندي حتى الاولى العرس ولكن ما تجيش ما تجيبيش معاك هذيك بنتك المنحوسه يا خايتش جمعي راسك على بنتي منحوسه منحوسه نيت الله يكمل عليك بخير ما نجيبها شي ومرحبا بك اخالتي ولكن هذيك المنحوسه تاع بنتك ما تجيش غدا تخرب لي العرس وصافي ايه على كنتي عارضه عليا شي برجوازيين انا ما تبغيش لي طيح بك وانا ما بغيش يا بنت اختي لي طيح بك كاع لي طيح بك ما كايناش ان شاء الله ما غنجيبهاش غنجي انا ان شاء الله ونجيب الكادو او نجي لابسه او نجي مقاده غنحمر لك وجهك قدام اللي يسول اللي ما يسواش ايوا ان شاء الله سلام عليكم السلام ماما خدمت ايوا على سلامتك بغاو قبلوك واخا بات توحيده قبلوني وبديت معاهم الخدمه وان شاء الله من غدا غادي نخرج مع الربعه ايوا على الله تكوني خارجه من الخدمه وتلقاي شي عريس كي بنت اختك بنت اختي بالحق وشكون يقبل عليا هي دايره بحال هكا اي سمعي سمعي راه بنت خطبات اي تخاطبت مبروك عليك اختي فرحت لك الله يبارك فيك راه عندها العرس ان شاء الله الشهر الجاي هي صافي غير وزدت تكشيطه زوينه لا لا ما تحبش دابا علاش لا ما تجيب عندي كوني هاني غادي تجيب لي النعس كدوي بصح اختي مالك كنتفلى عليك عندها ناس مهمين
او ما بغاتش لي طيح بيها. سيري ملي تسالي الخدمه دوزي للجرده قلتي تاي طيب قلبك وجي خلينا حنا نعرس نوضي المويتش نوضي سيري يلاه توصلي نوضي حبيبتي نوضي المويتش سيري الله يعاونك ما قديت نعمر لك تاي ماشي مشكل سيري الله يعاونك ها يا المنحوسه ها بقيتي ليا هنايا ضحكه وشفايه اللي يجي من وراك يتزوج الطفله معقل عليهم والناس عدد زادت هاي درك كبرت وجابت العريس عاوتاني الراجل سمح فيا بسبابك العائله سمحت فيا بسبابك مازال اختي وبنتها راه باقيين حانين فيا وانتي اش باغا ديري ليا في هذا الشيء كله اش غديري ليا دارت ليا معاك عرفت امي علاش ما بغاتنيش نحضر خافت لنحشم بها هذه راه غير خلقه من عند الله انا راضيه بها الحمد لله على كل حال ولكن البصر ما كيلقينكش دعيت الله نهار الاول كنت غاده مزيان في الحمل هو اللي ما شراش ليا الكبده وصرت نحك في وجهي جاهله كرهت شغلي كاين ماشي انا اللي اختاريت هاد العيشه هادي بحال ما هكا انتيا راكي طلقتيني على راجلي انتيا راكي حرمتيني من طاسيلتي وفاميلتي انتيا حوستك عادي كل شيء هرب مني اش بغيت فيك اش مستافده منك لا وجه لا فورما لا زين لا راجل شتي في جنبك بقيتي لاصقه فيا كي الكراده هادشي نعاودو الواحد وحده هزاه معايا تدي معايا القبر انا امي ما كنتش باغا تعيش هادشي كامل زبالي واش انا ليا شي ذنب واش انا اختاريت نكون بحال ما هكا لا وكرهت انا لا الذنب الوحيد اللي شديتك ما نبغجك بمخده ونقول لهم ماتت رقدت عليها حتى الصباح هاهم بغجيك ونبعدك عليا ولا اني بقيتي ليا رانا سايره لك هاد المصيبه هادي رانا سايره نصرف فيها ودعيتك الله ياخذ فيك الحق دعيتك الله كما عذبتيني وعذبتي ليا صحتي وديتي ليا كل شيء دعيتك الله استغفرتك يا عمرك ما خسرتي ما يا جامي يوفيك الخير وتستاهلي وعطيتيني الامان مزيان بالي الدار هذا كتب شوف عافاك بالنسبه للبصاله وداك الشيء بغيتها دوك انا غنديك عند المهندس وغادي يوريك البلان اللي خارج وانت هي غير تكملي من عندك وضروري نديرو بيت للدراري بيت للدريات وبيت للدراري ما نخلطوهمش يا الحمق الدار على جوج طاج وتقولي هاد بيت الدراري هذا راه طاج تاع الدراري طاج ديال معنا واحد البيت دير فينا موسيه لماما صافي كلشي ديالك خاص غير انتي تكوني معايا غدا مع نيسان وانا راه غادي معاك وندير معاك المستحيل وانا ما بغيتيش دير المستحيل بزز منك غدير المستحيل وانا ما نتساهلش تسالي كلشي تسالي وينات انا طيب لك المهم خاصك تهضري مع داركم باش نجي نهضر معاهم ومن بعد نجيب مالي للدار تراك عارفه الوالديه شويه في الاول غتجي صعيبه انني انا نزوج بوحده على قد الحال ولكن غنقنع مال على قد الحال ماشي بشر مع الوقت ايوا دابا امتى غادي هو الوقت اللي حددتي انت مع ماما كان غادي نجي عندكم السيمانه الجايه صافي وعلى يلا قولي بسلامه المعلم بسلامه الله يسهل يلا باش ناخذ شي قهوه بعدا هنا غير والله ما يسوى عايش الدنيا دونا صافي يا امي الله يهديك اش معمره راسك بها حتى انتيا ايوا صافي حتى هي تعصبوا على الناس هي هكا كديره يا ربي اسمح ليا طيحت بيا طيحت بيا مع الفاميلا ومع العائله وكل شيء مجموع وعاد قلت حبابي جاوا عندنا وعاد غنتجمعوا عاود دخلوا علينا كي الصاعقه وهي اللي كنا نضحكوا ايوا دابا خلينا من هذا الشيء ملي عشافوا عباد الله اللي يقولوا الله يستر امي ما نسيتش محجوبه والطابله ديالها كلهم داخو كلشي بقى يشوف فيا امي مع داك التكشيطه تكواط خطيره جاتني تي راه خارجه لمويتك ملي كانت صغيره عينيها كانوا كبار كي الحمار راه كبرت ومشاو العينين لا لا امي انا كلشي عندي صغير مني قيده عيني كاع كبار كذبتي جات دوات عليك اي واش قالت لي بغيتها المعقول قلت لها الطفله مازال صغيره بلاتي شويه وشكون قال لك امي ما باغاش نتزوج واللي هرب الزواج هرب الطاعة ولا كان ود الناس مالو ايه وطاحت وصبناها هضرك تجي دوي معايا ونقول لها راه الطفله بغيت خوتي انتي واش تحشمو هذا غير بغيتي ويلي ويلي تا وهمي انا غير قصتي واسعه وضحكه وكان لقيت حالي ما مشدات حتى واحد هذيك راه بقات لي براده في راسي بنيتي اما انا امي قريبه تخوى الدار
وغير سي بلاصتي محبق ديال الورد. جيني نيشان، جيني نيشان من داك التعواج الفوم، جيني نيشان لندلبمك. لا لا غير واحد السيد بغى يدخل من الباب، ما بغاش يدخل من الشرجه مع امي. ايوا مرحبا بي، مرحبا بي، على غايصيب بحالكم ما يصيبش بيه بحالك. الله يعمرها دار امي. وزيدون شحال خصني نبقى انايا هنايا؟ جاود الناس والله ما نتزوج وندير وليداتي يا كمي ولا لا. بنيتي تدوي معايا فين وانا نخمم في ديك الصقعه؟ قالت لي بقات لي نخصه في قلبي، نخصه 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 نخصه. شكون اللي بغاو يدير تفرح ما يكمل عدي؟ تفرح تفرح تفرح. ويلو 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 ويلو. لا لا امي قريب داها وداها والله ما خلاها. كيعاملوني بالطريق ومكيحملونيش على قبل التوحيمة. انا شنو ذنبي؟ كلشي كيخاف مني وحتى شي واحد ما كيحملني. علاش ما كيشوفوش الداخل ديالي؟ كيشوفوني غير من برا وكيحكموا عليا. تخشوا امي اللي بغيتو يحنوا فيا ويحسوا يحسوا بيا ويحميوني، كيتشفاو فيا وكيضحكوا عليا. والله ما يسوى عايش الدنيا دونك، لا ولا تسوى حياتي بالوجود. عاش ولا قبل هذا مجاري معايا انا ديشي ليا. انا غنجي تنديلك نطلع لك للسطح نديلك جوج تريكوات، راه عندي تريبورتو ديالي كنمشي نترزق فيه. الله قبل هذا مجاري معايا انا بقى حتى غنجي غنشرك كلشي بشاري بقى حاضيني ساعات ولا كاع في السيروش ما عارفين درنا. الله يعطينا معامن. السلام عليكم موليدي. عليكم السلام الحاجه. ساعات ولا خلي شي راجل يجي عندي، راجل مني منو. لا وليدي اما انت يا مراه ما غادي نقدرك نحترمك. لا وليدي انت مايش ديال هذا الشيء ديال التكرفيص وديال تخسر الهضره وليدي على مزيناتك. ترى عندي طريبورطو ديالي كترزق فيه. الله بنادم يقول لي ديتي لي ديالي ما ديتي لي ديالي. لا ما كاينش اللي يقولها فيك خايبه وليدي. عاود يلا معايا للدار وليدي ونعمر لك كويس ديالها حتى تحت انا وياك. شوف كي عندي معاك واحد اتفاق. ولا كانت شي حاجه فيها الخير زيدي. يلا زيد وليدي زيد اولي. الله يعطينا معامل. راه حاجه غادي معامك الا حشيش لوالو ما كنبيع والو. زيد وليدي اصدعوا المشاكل راه ما يبغيهم حتى واحد. او اصدعوا المشاكل انا وب. لا وليدي لا حتى ماشي ديال المشاكل. تبارك الله على مزيناتك طفل كلشي فيك هو هذا. قعد قعد حليمه. ديالك الحاجه اي حليمه. اه بغيت نتفق معاك وبغيت نهضر معاك شويه وبغيت نقول لك راه عندي انا ما عنديش مع المهمات الكبار ومع الشركه. سكتي اوليدي المعيار. لا انا بغيت نقول لك راه عندي واحد البنيه كيقول لك خطب لولدك. لا تخطب لبنتك لا تخطب لولدك. هيا متفق معاك. كاينه حتى وليدي هاتي بن منى. منى منى كاين اللي خطب راتي اللي بقيتي تحت من الوصيه المسخوطه. والحاج انت باغا تخطبيني للبنت عندكم ودي راك شبه ليا ما كاملاش. هادي عندها نص وجه كاين بحال ساحة الليل. ساحة الليل امي واش للدرجة سخية عليك انا؟ واش ما كتحملينيش ولا تشيط عليك؟ وليتي انت باغي تفكي مني ماشي حشومة عليك؟ قعدي وسكتي ساعدك جتو تا لعندك ما تنفضيش بيدك. مرحبا بيك او مرحبا بيك وراه الكلمة لا كلمتي والشوار شواري. ها الطفلة غنتزوج بيها كل صباح ان شاء الله تسيب 50 درهم تحت المخده. اه دابا بديري نتفاهموا. 50 درهم انا النهار كامل ما كنصورهاش في هذاك تريبورطو. ام قابلني بنادم كنخلص عليه الصورانس كل مره غادي يبيع عند مصطفى بالحاج نصيف فيه. ونزيدك حاجه اخرى بنيتك على حسابي كيما بغات تكون حضر الودي مع الصباح. حتى انا جيبي هذيك 70 درهم مزيانه من الود وانا معاك. والدريه ما تعاودش الهضره الحكومه رايح لا نضر نعاود نطلب لك العين الثانيه. سمعي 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 اش غنقول لك؟ ساعدك جات لهنا ما تحيديش. حنا الباركين حنا الباركين قبل على وحده بحالك. باغي تفكي منها ناضي تهزي ناضي تهزي قاعد تجمع لك كاع. خليني نهضر مع نسيبي ناضي تهزي ما تحشمي ما تراعي. الدري عندك والله غنقاد الحاجه كوني هاني. سماك الله سماني سيدك نبيل وسيدنا وسيدكم ورسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بك وليدي مرحبا بك. ان شاء الله هاد السيمانه نضربوا لك حفله. ناري لي الا كاين شي خليني نمشي نجيب وريقاتي ونجمع. عاين وليدي نجيب لك من البيت. يلاه بالي راه الطفله اسمها حليمه. بالي سيري بالي وربي العاليه.
يا شفعت دم الدار فهميت الفرق. شو مالك امي واش بغيتي عندي انا؟ واش انا ماشي بنتك واش مربياني؟ درك لا السيره تدلي في وجهك وتدلي في حناك وتبكي وتغبني، كاينه شي عروسه تبكي وانا اللي قلبت لك على الراجل جيد؟ انت كمر اش بكير وكلشي كيعرفو صفار والدري اللي بانت لي كنقف عليها سكتي ما نسمعش حسك اللهم ولا تبقاي ليا عار. عافاك واش لدرجه سخيت عليك؟ حيدي عليا حيدي عليا يدك، ندمت نهار الاول اللي ما صفيتيهاش. اللي بغيتي ندير عافاك نهار الاول اللي ما صفيتهاش لك راه ما بردش ليا القلب ودرك عاد غنفك منك. نحمد الله بهاد ولد الناجع عندك وبغاك تيتحشمي كيسحت لي راه ما كذبش. وليت بغاتشري ليا راجل بالفلوس. دعيتك الله ياخذ فوق الحق، دعيتك الله تنفتني تنفتني الصقعه تنفتني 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 على البلا. انا وليدي جايه عندك سبابي الناس تلاقيني وتضل تشكيلي، سبابي الخوف اللي راكبني صباح وليل، سبابي الطريق اللي كتبان لي يا مطلب في الطريق الفيدا شحال الحفاري كان سكيفي في بلاد الفرص جيب الابول وحسيفي. تبارك الله خشي زوين الله يحجبك من العين. عارف صايب لك شعرك حيدي يدك ضربي لي شعري بالعين تضربي لي شعري. السلام على رسول الله إلى الجي إلى جسيدنا محمد الله مع الجي العلي. تبارك الله على بنيتي الله يحجبك. عاخر شي عزيز حيدي يدك نرش لك مليحة باش ما يضربوكش بالعين. مي شوفي تخيش اش لابسة ما حازن على كلب عور. علاه يا بغات تخرج تحزني على ايامك وعلى شي كتجبر الحل وخليك تحيم اللي في وجهك كي لبست كيما لبست. انا فرحانه بهذا النهار هذا ديالك وبغيت نوقف معاك ونكون جنبك. وما انا خوتي بنا لك حنايا زحاحيف اللي توقفي معاها. سيري تكمشي في البيت وسدي عليك ما بغيتش اللي يشوفك داك الجر اللي كيكون ورا البيبان ما بغيتوش يشوفك. شوفيه قالت لك الصح وزيدون ما تجلسيش حدايا في الصالون انا علمتك بقاي هنايا. مالي اختي فيا جدام ولا خفتي نحسن بك حيت فيها التوحيمه ماشي مشكل. اي هاتي فهمتي ونقصتي علينا الكلام غتحشمي بيها وغتحشمي بخويتك عروسه قدام هلها. كيف ما تسمعي حبيبه سمعي نقول لك جوج كلمات راه والله وباش كان ادي القاسم عيني بلاتي اي والله وتخرجي الى اليوم غندير لك واحد الفضيحه ما كاين ختها. انا غنوض نشوف شكون لا تخرجي شاي انا كنعلمك. من سمعك مرحبا بك قايتي عروسه. سمعتي كيف ما قالت لك زيد انت دي عبد الله ثقيل في الهضره انت خفيفه اللي بغيتي ماشي مشكل. دابا جلسي هنايا. مرحبا بك. الله يكبر بك الحاجه. مرحبا بك اوليدي دخل تفضل. هاك يا حاجه هذا هو ديالك ديال الطفله. اي مرحبا الله يرضي عليك. تبارك الله مونا. مونا مرحبا مرحبا. دخل دخل حالك هذا الواتر هذا الواتر. الله يكبر بك وليدي. الله يحفظك الحاجه راه انا جيت غير باش نتعرف عليكم. الله غنسولك على فاميلتك. داكشي علاش انا صدقت لك غير باش نتعرف عليكم قبل ونهضروا ونجلسوا مجموعين ومن بعد ان شاء الله نجيب العائله ديالي. ما كاين لاباس وليدي مرحبا والف مرحبا. ايوا وقيلا راه ما بقى عندنا ما نخبيو راه كلشي كيبان. ايوا قال لك مسكين خدا مسكينه او تهنات المدينه. لا ما عبدو ما مسكينش ياك خويتي هو زي من بني مسكين او الدار الكبيره مساك الله يعمر ليهم الدار تما من تمو. الصوت هذا مغريب شعليا بالنسبه لبنتك حاجه ما عبد الغفور اي حاجه حلات عليها فما غادي تلقاها. ولكن واش راه جاي يدير عندنا في الدار؟ هي المحطه وليدي ما طلبتي على الموجود بنتي راه الحياه والحشمه والمعقول راه ما تهش راسها في الزنقه ما عرفت كيفاش تدوات معاك. امي غير بالي ود الناس وقصد الباب الدار الكبير. والله يكمل عليكم بنيتي. امين ما كيبغي يخبيه بالنسبه لدارنا راه الحمد لله ميسرين وحنايا راه انا اللي كنقلب على شي بنت الناس ما كيهمنيش شكون لاباس عليها ولا يكون ما عندهاش. المهم كما قلت لك انا باغي غير المعقول.
حتى وليدي اديها على ضمانتي، رانا مربيه وعارفه اش مربيه، رانا نبغيك تهلا فيها وتكسيها او ما تخسرش لها الخاطر، راه قلبك راه عدي. الله يا ودي راه نديرها فوق ما ضراش. سالي سي عبده حليمه سير عمري اتاي انت اش داخلك هنا فين تتعرفها؟ غير سمعت صوته وقلت هذا الصوت هذا ما غريبش عليا. نضيت عمري اتاي وملي طلعت هو يبان لي هذا هو السيد اللي خدمني عنده. خدامه معايا هادي في الشركه وانا هو المدير ديالها. احنا راه اه اختك هادي اختي وهادي ماما تهزي وتهلا ليا في اختي عافاك راه هي اللي عندي تهزي عمري اتاي نقزي اوليدي مرحبا بك مرحبا بك ما ديش شيء عليها ما ديش شيء عليها مي عمراتي عمراتي لا اوليدي حرام حرام تمشي تشرب معنا كويس ديالها حتى نديرو حليوات مره اخرى الحاجه نقرا فاتح نقرا فاتح مره اخرى الحاجه انا جيت مزروب وعندي شي خدمه وشي حاجه والتليفون كيصوني ليا هانت ان شاء الله راه غادي ندوي مع منى وغندير معك هاد اليومين ان شاء الله غادي وقعه فاتحه وسير دابا رجع الحاج كوني هان دابا ترجعوا تا درتي ديال الخرجه ولن يعودوا يا كمي شتي بنتك اش دارت ليا حليمه صافي دغيا مشيتي صافي من احسن ليا نمشي كيبان ليا ما عرفتش واش هادو نيت بصح امك واختك هادو سبحان الله علاش حيت التصرفات ديالهم كيفاش تصرفوا معك ما عجبنيش الحال صراحه لا غير حيت كيخافوا عليا وبغوني نرجع داكشي علاش ماشي اما هما كيتعاملوا معايا زوين وعزيز عليهم اخبارك انت راك ظريفه ربي يخليك بان لي فرق كبير بينك وبين اختك لا تا اختي هي ظريفه خاصك غير تعاشرها وتفهمها وغادي تشوف ان شاء الله غتفاهم انت وياها سبحان الله العظيم انت شحال كدافع عليها وهي شفتك شي قدام عينيها باي يكون خير غدا ما تعطليش جيبك الخدمة صافي يلاه الله ويلي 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 شحال ويلي عين مشوهة بغيتي تدير لي وكرب العالي لحقاش انت ما دافك شي واحد وما شافك حتى شي واحد راه غير ويلي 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 بنتي ديال رزقي واش كيفاش حشميش ها ما حشمتيش ديك الدرية سايرة ديري لها ديك الحالة لا جاية راه ما بقاش معنا حتى الفاتحة باقي عرجعوا مي ها وين ردت عليها بالعالية هذه المسمومة هذه الشريرة حق ربي فوق وخرجك داك الشيء في وجهك حق ربي انتقم منك فوق الشر ديال الباشا وما تحمليليش كمكي بدموع سبابي ببوطو مشاكيلي سبابي الناس تلاقيني وطلت شكيلي سبابي الخوف اللي راكبني صباح وليلي سبابي الطريق اللي كتبان ليا مظلام في الطريق الفيدا شحال الحفاري كان سكيفي في بلاد الفرص جيب الابول وحسيفي بالسيفة نفسي من العباد تضلي تعيف لا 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 كل خاصة فكر مزيان مونة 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 راه مخدماش ليك مونة قبل ما هي نسامة شوف حتى ما تمها قبيحة وتعامل ديالهم يختم تعامل خيب السيف فكر مزيان فكر مزيان هذاك شي طاحت بالك هو اللي خاصك دير حليمة نعم بغيت نهضر معاك خليني من الخدمة ومن الدروينة ومن هادشي كامل باغي نهضر معاك في هذا الموضوع الشخصي مرحبا اش وليتي كتعاملني بحال هكا ولا تعاملك ما فهمتش بشي يشكل من حقي نتعامل بحال معاك حيت انت شوف كيفاش وليتي كتعامل مع خشي هاد الايام الاخرى وليتي كتعطاها في الاعذار وفي الاسباب وكتهرب منها واش ما بقيتيش باغي تزوج بها ضربتي عليا بصراحه كنا كانت اختك ظريفه هي بحالك ولكن اختك فيها شي حوايج اللي ما عجبونيش وما ارتحيتش ليها هادشي علاش انا بغيت نفسخ الخطوبه ديالي معها ملي ما ارتحيتيش ليها لا جيتي خطبتيها النهار الاول وزيدوا الا كان شي مشكل بيناتكم راه يتحل غير بالعقل اي حاجه عندها الحل ولكن انا يا حليمه قلبي داتو واحده اخرى قلبي ما بقاش عند اختك كيفاش عطاتك خاطرك تقول هاد الهضره هادي وفي وجهي كتقولها ليا ما حشمتيش شاش ما تفهمنيش غلط بقيتش حكمي على الواحد من البداية وهادشي اللي كتقول شنو هو دابا كنت تما كتفلع على اختي اللي بغيت نقول لحليمه هو انا
صراحة أنا كان بغيك أنتي وبغي نتزوج بك أنتي. كيفاش؟ كيفما كتسير ملي نقول أحلامي صافي غاتبدا بيا الدور لهموم تاني ويما شات الهضرة كتقول واش نتا حماقيتي؟ أحبق ما والو كنهضر معاك وكنقول داكشي اللي في قلبي. أنا كان بغيك أنتي وبغي نتزوج بك ومستعد نتقاتل ونتحارب على قبلك. هذيك راه اختي هذيك هذيك اللي كنتي خاطبها راه اختي واش بغيتينا نغدر بها؟ كيفاش انت كتقولي لها هكا وهي ما كتحملكش؟ واخا ما كتحملنيش انا عائلتي هي الاولى امي واختي واخا انا عارفه ما كيبغونيش وعمرهم ما كيعاملوني مزيان من نهار عقلت على راسي ولكن انا ما غاديش نغدر اختي. حليمه انا كنتسنى منك حاجه واحده قولي غير اه قولي غير اه واي حاجه بغيتيها في الدنيا نحضرها لك. لا لا انا ماشي غداره باش غادي نغدر باختي حيت اختي كتبغيك انت وباغاك انت وما يمكنش لي انا نفرق بيناتكم وانت غتزوج باختي. حليمه تكونيش غلطه انا لا شفت اختك كيفاش كتعامل معاك شفت داركم كاملين كيفاش كيتعاملوا معاك. حليمه انا كنبغيك كنبغيك بصح. انا ما كنبغيكش وهاد الخدمه ديالك ما عندي ما ندير بها ما بقيتش باغا نخدم. اخر مره غتبقى تعيط ليا سير قلب لك على شي وحده تخدم معاك حيت انا ما بقيتش باغا نشوفك معاك. طلق مني طلق مني هذيك راه اختي ما تنساش راه اختي طلق مني. ديما دير لينا تحط طاجين او تخلي الخبز متشليه تديرها بالعالي فيها السم. احياني على ذكرة الضربه من التحت انا اللي عايقه بها. يا سحت لي سخون يا سحت لي وفي كنتي يلا حيد الخبز من الفران داكشي ديالك وتي هذا خبز هذا خبز اللي راك بحال بحال هكا ما حشمتيش طيعي النعمه ما تمرقيش راه انت امي كنت مجهده الفران والله سخوطه شكون غيقبل عليك والصقعه كون ما امك انا قابله عليك شكون غيقبل عليك يا الصقعه يا فرقت المجامع يا فرقت العائلات. حرام عليك امي علاش ديما عزز عليك الترحيم شلي فيك فيني ياك خويتي ولا حرام عليا ما حرامش عليك انت يا خوتي اللي عذبتيني وحرمتيني من فاميلتي وحرمتيني من راجلي اللي شافك يهرب منك وبقى شي لاصقه فيا كي الكراده. نوضي اختي بعدي مني عطيني تيساع نوضي بعدي مني لا شاركك شي غندير لك في الخبز تغداي توحلي عليا وجه المحاكه كولي امي انت كولي خوتي كولي عبرتي عليها امي وكعودي ديري ليها هدات في كرشه ولا تتحقرك مابقاش تحتارها شي نهار غنصبح ميته عاد فقستها لهلا الحياة شي نهار غنصبح هازة عويناتي الفوق ومغيبة. عيت من هادشي أنا بزاف عليا إمتى غنبقى نتحمل هاد المعاملة هادي واخا تكون لاقياني بالزنقة متعاملش معايا بهاد الطريقة الناس غير كيربيهم وكيحنوا فيهم وأنا اللي بنتها من دم ولحم ما عقلتش عليا وما عناتش فيا اش باغيت انت يا عبدو انت اللي ناقصني في الساعة بغيت غير اللي يحس بيا واللي يفهمني ما بغيت والو بغيت ام اللي نحط عليها الراس ايوا الا مشيتي الله يسهل عليك والله يفرحك في حياتك وزيدون انا ماشي لصقه ديال الايه اللي غادي نلصق فيك سمعتيني ولا لا بالليل وضحاها صافي بغيتي تقلب عليا ولكن انا عارف شكون مرات شي كامل وانا ندمت اللي نهار تلاقيت معاك نتايا يلا قطع دابا ما عمرك تصوري في هاد النمره هاد ما عمرك تهضر معايا هادشي قولي اش واقع حمار الله اويلي تي مالك اش واقع لك الصقعه نعيم مالك مويت قولي لي ديك الشوه ديال بنتك قربي حنايا قولي لي ديك الشوه ديال بنتك مالها اش دايره الصقعه غزت لي على حياتي امي غزت لي على حياتي خليها بالخلا اش دارت اش دارت شي ما تسالي تقول مع الدري كيو عبدو مابقاش بغا يكمل معايا حياته قال لي سير الله يسهل لك مابقى بغا يخطب مابقى بغا حتى حاجه وين الحي كيف ما تسمي امي ويني على الصقعه ياك ما عمرت شعلك وشكون من غير امي هي اللي حرشاتو هاي ضيعت لي الراجل اللي تنبغيه المسمومه الاخرى تنقولها لك تنقول لك تضرب غير من التحت هالكلام اللي خفنا منه طحنا فيه وخليني درك نتولاها لا مشاوة يجيو عشرة من كانو بنزرق الاخر فينا مامي فينا هما هاد العشرة شي في هاد الوقت هذا الا لقيتي شي واحد جدي بيدك بسنانك قلال ورجال اللي ولدو ولد غيره مالو عا اللي كاين راجل ولا ينعسكتي عاسكتي لا كانت سبابك ديك الصقعه
فيها التفركيته ديال هاد الجواج. حق مولانا لالا نديرو ليها ما نعاودو لك. يسبا مامي وزيدون غنوضها وغنوراها وغنقادها. قعدي انتي قعدي انتي، انا اللي نعرف ليها هذيك منحوسه وصقعه وصاد الله، انا امها وانا اللي نعرف ليها. او ما ديري في خاطرك حتى حاجه، درك يجيو عاح اللي عاف امك ومدي عينيك من الهيبه نولك. ها عيني ها فمي. انا غادي نمشي لها انا غنمشي نتفاهم معها وريها وغوتي عليها امي. الله يا ربي الله على زار عندي. امي شنو واقع؟ ها مالك؟ اللي واقع بنيتي وبغيتك تسمعيه وديري طنقه في ودنك. ضربت عليك تماره وكبرتك وربيتك بلا منع الله، ودابا بنيتي وصل الوقت باش تخرجي تعطيني كيساع. بارك اميتي عيشتيني في العذاب قد ما بغيتي. ياك امي سمعي ما تقاطعينيش، ملي نكون ندوي ما تقاطعينيش. غتهزي حوايجك وغتمشي تكري مع البنات ولا كري بوحدك، راك خدامه وكتدخلي فلوس. انا بنيتي ما بقى عندك عيشه معايا، هذا لا وايدي فوق راسي. ماشي حرام عليك بغات تسمحي في كبدتك ياك امي. انا عمرني ما تخيلت شي نهار بلا بك انتيا. انا شنو درت لك؟ شنو ذنبي؟ واش انا اللي اختارت نكون بحال معاك؟ واش انا ما كرهتش انا يكون عندي وجه بحال كاع البنات؟ واش انت ما عرفتيش المعاناه اللي كنعيشها كل نهار في الزنقه؟ حسي بيا شويه. وانا شكون اللي يحس بيا؟ وبنتي شكون اللي يحس بيها؟ العريس اللي جا شافك ومن الباب زاد ما عمرو لما تلي يرجع حتى من الفاتحه ما قراهاش، ودابا كيقول لها ما تليتش بغيتك. اخوتي انتي سبابنا في تشتات العائله، انتي سبابنا في زواجي نهار الاول كنت عايشه به خير، هرب عليا الراجل وهربوا عليا التريكه. انتي يا بسبابك انتي غاده والدنيا كنقول دابا مزيان وغاده وكتخسر. ما عرفتش شنو ذنبي انا بغيت غير حاجتي مسعي مني حاجتي. انا كل نهار الاول بغيت نسمح فيك وراني سمحت فيك في القماط، ولا اني لا خفت من سيدي ربي. وملي انتي دابا وليتي كتافك كبر من كتافي، خرجي يا لالا كري لك مع البنات وخرجي ديري مستقبلك وبسعي مني وديري ما عندكش مي ما سميتها الشعيبيه. فوتيني عليك ما عندك ما ديري بيا لا انا لا اختك. انا علمتك هزي حوايجك وبعدي مني، وهاد الكبده اللي عندي غنشدها ونعفس عليها في الارض. الله سبحانه وتعالى قد يعطي شي واحد حقه. حسبي الله ونعم الوكيل. ولا منك يا ليام قولي ليا صحلي قليل ولا انت علي خبيتي. كل ما نشد الحيل انا ونوقف على رجليا تجيني ضربه. السلام عليكم. السلام اخويا. شي ساعه تلقى وليدي على الله. هاك خويا الله يجازيك بخير. الله يلا حق لك الوالدين. امين يا رب. سير انا بغيتك عمرك تخيب. امين يا رب. السلام عليكم. نيت سلام. كنت ليا ما دير ما كليتش. شي ساعه تلقى بغيتك عمرك تخيب. انا بغيتك النهار الخيب تكوني غايبه. انا بغيتك عمرك تخيبي في هذا النهار ديال اليوم. امين يا ربي. خذ اخو الحاجه واش ما غديش عليا الغوله هذه عند امك بشويه غنفيقها بشويه. لعسه صوفيا لورين غوله والده غوله تفو الله يخليها سلعه نرجع ما نلقاهاش هنا. ولكن فين غديرها بنتي؟ راه كيف تفرقعي وماني ما درت لك هذاك الشيء ديال الله؟ اش بغيتي ندير لك عليها؟ ولد يا غوله اش غديري؟ هذا اللي غيعطيكم اتساع هذه سبحانه. عندك غير بشويه هاك اسي الله يسهل الله يعاون. عمي عمي شو سميتي؟ سميتي حليمه. شو سميت امك؟ امي سميتها الشعيبيه. علاش عمي؟ وين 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 ما حاولت امشي الله
الراجل هذا مالو؟ كون غير قبلني بابا في الاول بهذه الحاله هذه وما تخلاش على الوالد ديالي، كراني كاع ما وصلت لهذا الشيء كامل. هو الجزاء ديالك يا سي محمد، كل ما خليتيهاش كل بقيتي مع بناتك جازيت باش نلعب ديال الحبس. بنتي المشعبة الله ما كتسمعش بناتها كتهز بسنانها. بنتي اتبعها وضعها في الدار، طلب السماح. انا غلطت الشراب والصغر، انا غلطت وغنخلص دابا غنودي. اتبع بنتي الله ما طويت لي انا حوايجها ما طويهمش ودسرتها. ويلي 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 امي هالطيبة ما كاين لي ما طويش هاد الحوايج. فرحانة امي صافي بلا ما تفكر عليا خليني بعدا ماك. واحد الفرحه فرحانه ما نعاودش عليها، واحد اول مره في حياتي من نهار بديت وخلقت لهاد الدنيا غنفرح في حياتي. هاد الفرحه هادي طلع لي واحد الاحساس امي بزاف. فرحي امي انت كان راه رديتيني كلي نغزل. فرحي راك عارفه ماما الدري اللي بغيت هو هكذا، واخا تخلى عليا بقى فيا الحال ويني صونا ليا وقال لي بغيت نهضر انا وياك. ربي ربي واش با ما عرفتش يا ويلي على ما عرفتش. على هو ملي دوى معاك اش قال لك الزغبيه الصقعه سر بيها دويني قولي لي اش قال لك. قال لي انا قدام باب وهو جا طالع راح حط الطوموبيله قدام الباب. يا ربي يكون كبر الخير يا ربي. ومالو يا بنيتي ومرحبا بي والطريق اللي جابته ها هو ضربو باباه الحيوطه ها رجع للزين رجع للتباته رجع للطاوله والبيوضه. هاتي يا امي ها عافاك الا زويتي جوج بيا قولي لي غير تكات معاه وديها وبغيت العرس تاعها. ها ولو انا شحال عدي منك 20 وراني عدي عام وينه وحايده. هاوتي دق دق مشيت تجي ها وين جلسي تبتي انا اللي غنحل عليك جلسي تنعيط لك. ها جلسي تهلاي فيها ما تفرحيش بزاف. ها جلسي الله يكمل عليك بخير. خليه يتسنى سير عمر يا ربي بسم الله خير يا ربي. مرحبا بك اوليدي ومرحبا بالطريق اللي جابتك. اش تشرب نعمرك ويزيال اتاي؟ لا ما قاد لا اتاي حاجة جيت غير بغيت نهضر معاك ومن بعد هذا لا شك غتهضر معايا على الجواج حيت داك النهار ما كملناش. هذا هو الموضوع ديالنا. مرحبا بك اوليدي ما قصدتينا الا قصدتي الديور الكبار او قصدتي الحياة والحشمة. بنتي تبارك الله ما شاء الله عليها كل شيء هتتبيع. بصح على حاجة صراحة انت قال بنتك الله يعمرها ظهر وظريفه وكلشي كيقولها فيها زوينه والله لا يحشمنا. هذيك راه ترابيتي تربيتها تبارك الله على وحدي وربيتها فيها بحال في 100 راجل خرجتها الحياه والحشمه كيما يقول لك وليدي المثال ربط قامت سيب. انا تبارك الله ربيت عرفت ما ربيت نعيط طلع العروسه راه عيطت عليها نمونا تعالي امي بتي العريجه لا اسمعي لي الحاج يمكن راك فهمتيني غلط. انا راه مونا راه ديجا انا وياها دوينا وهضرنا على ان ما كان حتى شي حاجه بيني وبينها وما كاين لا زواج لا والو. انا ما جيتش انا وديت مونا تصدقوا انا جاي الحاجه انا وديت حليمه ماشي مونا. الكلام اللي كنا خايفين منه طحنا فيه. انا نصبح وانا نرطب معاك وانا نحزر فيك وانا نهضر معاك وكنت تقول لي جاي على ديك على نص وجهه. هذيك نص وجهه اللي قلتي لها نص وجهه هذيك احسن لخ هذيك هي احسن وحده وديك اللي بغيتها ياك الزرق بحالك. قال لك الزرق خذا زرقاء وتهنات المدينه كيقولوا مسكين خذا مسكين هذا الكزرق وانا نقضي لك شي ساعه انا ما عندي بنات الجواج وهذه راه بزاف عليك تكون من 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 سعدك الف واحد يتمناها نوض عطينا ودي شي ساعه ما عندني ما ندير وهذيك نص وجه سيقلب عليه راني جريت ليا الزرقاء يلا وسي تشرت وياه تشرت وياه واخا مشي يلا رجع الله يتبعك لبلا خليلي علاش تعطيني
تشعرني وتخلي لي رسامي خليا رسامي خليا هديك رسامي خلي لي على شتادين لا ما يبقى فيك الحال ساليتي عارفه ما غيبقاش فيك الحال على قبل حيت عمرك ما عجبرتيني بنتك انا راه هزاك كي هز شي دم فوق راسي غنتفك منك ونشوف سيدي ربي الا بغى يحن عليا واحد شويه ويحن فيا وينزل عليا شويه الضو اما مني تيت زاديتي وانايا في العذاب والمشاكل والمحاين مالي خويتش غنعيش فيها خالدين دابا غير كوني هاني غادي تهناي مني يلا وهاي بلاصتي غتبقى خاويه والله يعرفك السلام والله يعرفك السلام سنيت نشوف شكون قلبه قاصح حتى للدرجه ما قدرتش تحس فيا ولا تحن فيا المريخ قالوا بقى شادة فيا عدياني قالوا اللي فيا وما فيا واللي حسبتهم قراب قاع غدروا بيا باعوني خلوني الماضي حبالوا بقى شادة فيا عدياني قالوا اللي فيا وما فيا جابك قراب قاع غدروا بيا اسمعي لي سريه لي عقل الصغر الشرع بالعبية أنا مزاوك فيك بس بحيني بغيت نشوف بناتي توحشت بناتي أنا مزاوك فيك سبحيني يا عقل الصغر أنا تبت أنا جاي نشوفك ونمشي بحالاتي اش كتقول؟ اش كتقول؟ هاد العوام كاملة فين كنتي؟ دابا عاد بانو بلا كلمتاتك ما عندي بنات سير الله يعاوني وعانك ما عندي ما ندير بيك مزاوك يا شيخ بغيت نشوف بنتي نشوف غير بنتي قبل ما نموت اشناهو بناتك عندك شي بنات عندك شي بنات اللي تخليتي عليهم وهما في القماط انا ما عاد مني ما عندي بنات ما عندي حتى شي حاجه فين كنتي شحال من عامل ولا تضربوا فوق الحيوط عاد تشميتي شي تقلب عليهم امي شكون هاد الراجل أنا باكا أنا باكا بنتي بنتي ادخل حيد من الباب الناس تسمع فينا وتتبتب بحال مخدمين تليفون في برول ادخل زيد كنتي شحال هادي ها فين كنتي تقلع لك الصحة هذا هو بوك اللي سمح فينا هذا هو بوك اللي خلاك في القمار بوي مات هو باقي حيد تضربوا الخيط عاد شي يقلب على بنات وها بنتك ها هيا واش مالك ابو بابا بنتي وسطور تتولدو تتقدوش عليهم تتولدو مالي انا ما سمعتش فيهم مالي انا ما سمعتش فيهم وشربت عليهم مرار مالك انت زعما حيت انت راجل حيت انت راجل درتي هاد الحاله لا جاي عندنا درك اش بغينا بك صافي امي خلاني نقول لهم ترعد لا جاي عندي ما عندي بنات سير بالزعما اني ما عندي ما ندير بك اسمع ابا ان الله غفور رحيم وحنا تبقاو بناتك تمنيت انا نكون عندي اب تاعو ما عندك ما ديري بي تقلال الصحه ديالو واش بغيتي بي دابا ملي كنتي شرب الشرب وكل شرب درك ينفعك وانايا بريا منك الدنيا ما في مي منك البوك ما يغلوحش بالدار شنو انت هو با هنا بنت الحقيقه وكل شيء يعرف بان الحاج محمد دوز 20 عام ديال الحبس جريمة اللي ما دارهاش ما دار فيها حتى شي حاجة هادشي كامل بسبب الطيش ديالو الصغر ديالو بسبب الشراب وسبب الصحاب اللي خلاو هكا دابا تجمع الشمل ديالو مع بنياتو واش الحاج محمد غادي يتصالح مع مراتو ولا لا هادشي اللي غادي نشوفو في القصة كاملين حليمه
الله يلا صحة خلينا ديما ضاحكين. امين يا ربي امين. حليمة اختي بغيت نهضر معاك شي حاجة. مرحبا. ياك قلبك صافي من جيتي؟ صافي بلا ما تحتاجي تسولي. تسمعي خواتك تتبقاي اختي والله يسامح الله وتيغفر وبقى العبد. حنا خوت والخا واحد ضد الدنيا الا ما جيناش نوقفوا مع بعضياتنا شكون اللي غادي يوقف معانا؟ هذاك السيد الله يخليك ليا. امين. امي مرحنينه ستاسيون يا امي ستاسيون كتبانوا لك يا ناشطات. بغينا نهضروا معاك امي في واحد الموضوع ولكن ما ترجعيش لينا في وجهنا. اهمي اش من موضوع؟ الله يسمعنا خير. بغينا قلبك يحن ويصفى من جي جبانة. امي قلبها حنين وتعال تسامح والله يسامح امي اللي عطى الله عطاه. ياك خوتي نتوما عاد تديروا لي دابا انا في العقل بارك عليه غير 10 سنين اللي ضرب وغير دول مسكين مالو قال 10 انا وقيله قال 20 عام. ردنوبي ردنوبي ما ساهلينش بنيتي راه قال لك اللي كيحقر المراه راه ماشي راجل وربي كيسلطهم عليه متابعات وصافي امي الصحه تتلعب دار والطغيان بكان طاغي ولكن صافي امي. اي والله يسمح لي الا سمح لي سيدي ربي حتى انا نسمح ليه. بصح امي من قلبك ياك سمحتي ليه صافي صافي الله يسمح لي غيفرح مسكين ملي غيسمع هاد الخبر هادي. اي والله يسمح لي نضر فرحو يلا نقول يلا يسمح لك الله يسمح لك عيشيني في العذاب. ربي با عندنا لك واحد الخبر زوينه غادي تفرحك. فوتوا عليكم راهي وقيله عاد رقد وتعن عيس. با با مي قولها بجوج قولها لي قولها ليتي امي راه صافي سمحات لك وان شاء الله وعلى وجه البنات غادي نعيشوا عائله مجموعين وفرحانين ان شاء الله يا ربي وما نبغاشينو يدي بارده وابا صافي ما ديتش له بحال هكا با قلبي خلف هاوي وابا ونوضوا الدرويش باكم توفى الحاج محمد من بعد ما تصالح مع بناته وتصالح مع مراته دام الأمانة أمانته. هنا بغيت هاد القصة نستافدو منها كاملين ماشي أي بنت ولا أي ولد زاد بواحد العاهة في الجسم ديالو ولا في الذات ديالو نسمحو فيه. بالعكس حنا محتاجين لهذاك الدري وهذاك الدري محتاج لينا. عرفنا اليوم شنو قدر يكون غدا. كنتمنى هاد الفيلم هذا نستافدو منه كاملين. نتلاقاو إن شاء الله في فيديو جديد. كمكي بدموع سبابي ببطو مشاكيلي سبابي الناس اللي تلاقيني وتضل تشكيلي سبابي الخوف اللي راكبني صباح وليلي سبابي الطريق اللي كتبان ليا مظلام في الطريق الفيدا شحال الحفاري كان سكيفي في بلاد الفرص جيب الابول وحسيفي بالسيفة نفسي من العباد تضلي تعيفي بالسيف شباب تقصد بحورة في وسط ظلامة جروحي وآلامي كنعيش في بلاد ما بغاني كنوازي مومي بغاني كنشوف بنادم آلاني كنسمح لبنادم آداني كنسمح في حقوقي لاجوني وكنقول لعفو وسط أحلامي وآمالي كنسمع لأمي ما دعاني كي طافي الوالد ليالي كندور في بلاصتي ومكاني كنشوف في أحلامي دعالي وكنسول راسي تمالي وكنقول لعفو مسموم وصلح سد لي فات القوة